هوفر ذكية فهمت احتياجاتي قبل الجواز وبعد الجواز، وكمان حافظت على نعومة ايديا. دي بتفتح الباب اوتوماتيك عشان الاطباق تنشف وتبرد. انا امبارح غير النهارده غير بكره، لكن عنايتي ببيتي ما بتتغيرش. هوفر بالتكنولوجيا الإيطالية هتفهمك مهما احتياجاتك اختلفت. هوفر فهماني وعارفاني. قبل ما انام بحط كريم وبلبس الجوانتي اللي بيجي هدية مع ديش واشر هوفر. هوفر ذكية وبتحافظ على ايديا. العربي صناع الثقة.